راية الكرامة، راية النخوة، راية الشهامة، راية العفة، زعيمنا أبو طالب. الأنبياء والتابعين ما راح اتنازلون عن الزعامة ولا أبو طالب إلا نوادي، ولا راح أكن ولا أستكين حتى أنشفون.